الإنسان ما محسوب من الغلط. أنا مو شبعان، أنا غلطت في يوم من الأيام حق أبو علي وأنا زعلت عليه، لكن هي وداع بعد. ما يعطونا مجال، ما يعطونا مجال. الناس سلاحها بصفات، وانا شعاري لساني ودومنا مسلح. ابو علي صدق وقت الزعل نزعل، لكن وقت الصلح نصلح. صدق وقت الزعل نزعل، لكن وقت الصلح نصلح. يا تحت اقبالك يا عزيز الروح، حجتنا قوي اموت. يا تحت اقبالك يا عزيز الروح، حجتنا قوي اموت. تارك والتصير اليوم قاعد وانت فيها افتح، وحق اللي 3 ايام ضل مطروح. والدمع والطعن تسمع الصدمه، تشتغل بيها تحت وياك وتصيك حسب العباس. لو عندك حدودك لو حاولنا نلعب كون مقابل طايح، حاولنا نلعب كون مقابل طايح، حاولنا نلعب كون مقابل طايح. حافظني ولا نوفيه بنلعب كون مقابل طايح، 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 حافظني ولا نوفيه. وسع يا احمد عادي ما جاي والله يرحمه ورحمته. شوي يقولون مجال رحم الله وداكم. الإنسان ما محسوب من الغلط. أنا مو شبعان، أنا غلطت في يوم من الأيام حق أبو علي وأنا زعلت عليه، لكن هي وداع بعد. ما يعطونا مجال، ما يعطونا مجال. الناس سلاحها بصفات، وانا شعاري لساني ودومنا مسلح. ابو علي صدق وقت الزعل نزعل، لكن وقت الصلح نصلح. صدق وقت الزعل نزعل، لكن وقت الصلح نصلح. يا تحت اقبالك يا عزيز الروح، حجتنا قوي اموت. يا تحت اقبالك يا عزيز الروح، حجتنا قوي اموت. تارك والتصير اليوم قاعد وانت فيها افتح، وحق اللي 3 ايام ضل مطروح. والدمع والطعن تسمع الصدمه، تشتغل بيها تحت وياك وتصيك حسب العباس. لو عندك حدودك لو حبيبك حاولنا نلعب كون مقابل طايح، حاولنا نلعب كون مقابل طايح، حاولنا نلعب كون مقابل طايح.